تیرے شہر میں آؤں تیری نعت پڑھتے پڑھتے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. القارعۃ ما القارعۃ وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله.